طلب السماح في التلفزة. ما تحبوش الجدع انتم، تحبوا كان احا احا. تشبيك يا رؤوف خويا؟ انت كنت لاباس يا رؤوف، ماشي يا صعبة. شنو اي يحبوا، اسمعني، يحبوك نتاع براتسي براتسو، يا ودي ما يحبوش الراجل ودمه يا رؤوف. به اللي يقطع يا ودي، شكون اللي يقطع؟ تسكت يا رؤوف. انا قعدت اختي. اختي اجي نفسر لك حاجة، اقعدي اقعدي، تصليش على النبي صلى الله عليه وسلم. خويا تسكت لحظة سي عبد الرؤوف. به اختي، تو هذا اليوم راهو اللي يحكي فيه في التلفزة. خويا عبد الرؤوف تسكت. خويا عبد الرؤوف برس امك. مش في بالي ماكش تسمع فيا برا. يا عبد الرؤوف شبيش يحكي؟ برحمة اللي عز عليك لحظة عبد الرؤوف. مريكل. اختي تو هذا مش الحومة عرضك وقال لك سامحيني.